السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fellawen، تحياتي لكم جميعا اخوتي الكرام اينما كنتم وحيثما وجدتم. اتصلوا بنا بعض الاساتذة دوك وقالوا لنا باللي المتهمين حميد وخونا عباس وخونا علي وخونا عزدين باللي راهم جابوهم للمحكمة دوك، وان شاء الله يكون فيها خير. عاودوا جابوهم خاطرش قالوا باللي ماهوش راح يقدموهم اليوم للتمديد في سلام تمديد في الاجراءات، ودوكا راهم جابوهم وراهم هنايا في المحكمة. هكذا خوتنا. سلام سلام الشيخ، لاباس خير. دوكا راهم هنا في المحكمة وراح يقدموهم الوكيل الجمهورية، وبعدها اجراءات المثول الفوري، وان شاء الله ربي يفك سراح جميع المسجونين ان شاء الله. هكذا خوتنا، نحن الان مباشرة امام المحكمة. سلام خويا العزيز، لاباس. السلام ان شاء الله، لانهم مش ناس ما داروا والو. هذا الناس ما سبوا ما شتموا ما قذفوا، خرجوا يعبروا عن ارائهم، وعلى حسب يعني مصادر من عند محامي لا هنا في المحكمة قال لك راهم جابوهم وراح يديروا لهم التقديمه حاليا. تمام، راح يديروا لهم تقديمه دوكا حاليا. لذلك خوتنا العزاز حنا رانا واقفين معاهم بعد ما قالوا لنا واش راه خويا لاباس، الله يسلمك، واش راه خويا العزيز، الصحة لاباس bien، والله غير لاباس الحمد لله. بعد ما قالوا لنا باللي ما همش راح يجيبوهم، تغير الامر فجاة وما على باليش واش من اجراءات، راهم جابوهم راهم في المحكمة، وان شاء الله نستناو ان شاء الله الفرج منهم ان شاء الله. وينك يا عدالة، حراك داير حاله، وينك وينك يا عدالة، هاد الحراك داير حاله. مازال غدي مازيغن، مازال غدي مازال غدي مازيغن، مازال غدي مازيغن، مازال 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 ماشي عسكرية عسكرية عسكرية، ماشي عسكرية. اسمع عشان تزقلي هنا en face. يوا rassemblement هي. يسقط النظام دولة ولاد الحرام، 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 يسقط النظام. سمعوا يا ناس، خلوا الصيا، دولة مدنية ماشي عسكرية. سمعوا يا ناس، عبان خل عسكرية. سمعوا يا ناس، عبان مدنية ماشي عسكرية. يونا باس لينا. باسيتو بينا. Les otages libérés, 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 libérés. Assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, pouvoir. Assassin, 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 assassin. انا كلود les avocats ناندسكا officiel هذا نداوي ترى نكني الحوايج ويدي فمن كي je m'en fiche بغي وكان هي وين ترى ما عنديش مشكل، بصح كنوي نحواجا وناس كذا نحواجا راس وناس غتعشيه فهمت نوتنا وانت فارس واش نستنجد فهمت فهمت ندمني غير التمثيلي في غطي الحال مليح في la région اتيديني غثوره فهمت ايوا شو دايني كلان القبايل دايني كلان la région. معليش نكي مثلا la région هذاك البرج ويتسيطر الحال متسناره par exemple، بصح ثورة لانكيت خليفة لانك القلة لانك الماين لانك تسمى المعتقلين كل يوم كان ديك الصغي واش دايني قلنا الى قاسكا مني اللي دايني ان شاء الله وثوره نروح ان شاء الله ونفرخ داكشي نحواجي ماما لا عشينا نلعبوا هكذا ناقصين ما مرة دوكا يقضيو. السلام عليكم. السلام عليكم يا الشعب الجزائري، السلام عليكم يا مواطنين، السلام عليكم يا شبيبة الجزائر، السلام عليكم يا أمن الوطني الشعبي، والسلام عليكم يا جيش الشعب الوطني. هذه الرسالة نبعثها للوزير العدالة السي زرماطي. دوكا بيناتنا هدايا اللي كنت شفتو les deux vidéos تاوعو يا اخي هكذا يا سي الوزير، دار la vidéo دار live باش يعيط للشبيبه، يحرط للشبيبه باش التجمع قدام المحكمة وما عندوش l'autorisation هكذا. وكي يدير التجمع راك شفت الفتنة لو دايرة كبيرة، يسب في الحكومة يسبوا في الدولة، وزيد يرفد العلم تاع امازيغ محسوب عليه محسوب اروح دوكا تيك حكموني نتوما راكم درتو 10 سنين اللي يحكم الغاية امازيغيه انا حكمتها ايا وتحكموني 10 سنين. حاب يقول واش يا سي الوزير؟ يا شعب الجزائري راكم درتكم شهود، راكم témoins، vous êtes témoins دوك هاد la vidéo. دوك هادي ماشي تحريض، هذا ماشي تحريض، هادي c'est pas une provocation، هادي ما يدخلش بها الحبس، هادي ما تحكموش. يعيط لهم يقول لهم ارواحوا ايا وجابهم، وشت كيفاش هو اللي هو ال meneur، هو اللي يمشي بهم، هو اللي يسيرهم، ارواحوا من هنا جو من هنايا ويحوس provoquer la police، ي provoquer الشرطة. فهمونا دوك يا وزير العدالة نخلي لك ليك نتايا تتصرف مع هاد البنادم هدايا، هذا دايرنا فوضى في الجزائر، هدايا دايرنا فوضى في الجزائر، هذا راه يوسخ الشبيبة. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا رئيس المتبوع حفظه الله ورعاه، تحياتي واحتراماتي وتقديري للجيش الشعبي الوطني والامن الوطني الشعبي. يا سي زرماطي قم بالعمل، ماشي هذه ما عندها حتى علاقة مع التليفون.